الخير. إلا راكم مع الصباح نقولكم صباح الخير، وإلا راكم مع العشية هاد الفيديو توصلكم العشية نقولكم مساء الخير. اليوم رايحين ندخلوا في واحد لا فيديو تاع لا روتين. فوالا لا روتين تاع دايما، ما نساوش باللي حنا بلا قهوة ما نقدروش نوضو، ما نقدروش نديرو حتى حاجة. دونك نبداو بالقهوة. بيان سور كاين اللي راهم في كندا ولا في جوايه واحد اخرين دون دوطخ كونتينون، راهم هذا الوقت راه عندهم الصباح. احنا باغ كونطخ هذا الوقت حنا دركا راهي عندنا 8 غير ربع تاع العشيه، دونك تاع الليل. فوالا بدينا الصباح، وصباح النهار هذا الملك لله. ان شاء الله هاد لا فيديو تعجبكم، وان شاء الله تلقاو فيها حاجات اللي ينفعوكم وينفعونا كاع ensemble بيان سور. دونك هنا حبيت نوريت لكم واحد المقولة اللي قالتها une journaliste française. قالت il y a des choses que je n'oublie pas, il y a des gens que je n'oublie pas. non que je n'oublie pas parce que الناس داروا فيها الشر. هذه ان سانكلير تاع c'est une journaliste. C'est une journaliste de TF1. Pardon, non, ce n'est pas Anne Sinclair, c'est... oh zut alors, j'ai oublié son nom. Bon, Kane, c'est une très ancienne journaliste sur TF1, من بعد صار لها المشاكل وكاع. Donc j'étais en train de lire un article عليها. بعد نتفكرها ونقول لكم اللي تفكروها يكتبوا في الكومنتار. de toute façon peut-être que je vais ça va me revenir. voilà ومن بعد وليت نقرا في l'horoscope تاعي que je suis née sous le signe du lion. أصبح واحد لازم يمتع روحو باسكو نكونوا ما بديناش كاع في المشاكل، ما بديناش كاع في الهم تاع الدنيا وكاع. دونك on prend le temps de lire de voilà, surtout la lecture, hein, surtout la lecture مع الصباح c'est très bon pour le moral. يكون المورال تاعنا مرتاح، يكون مازال ما دخلناش في الهم تاع الدنيا parce que dans la journée il y a toujours des imprévus, il y a toujours des trucs qui nous empêchent de faire beaucoup de choses, de loisirs ou bien voilà. من بعد هذوك بيان سور هذوك المواعن غسلتهم، c'est tout à fait normal. Et là je suis toute seule à la maison. Ma fille راحت l'école راحت تقرا et moi je suis seule. لكن بديت هكذا الصباح في شغلي dans la cuisine. Les لازم bien sûr. La première des choses à faire c'est de laver la vaisselle parce que ما تنساوش بلي المواعن كي يتراكموا في الكوزينه والحوايج هما اللي يديروا لنا بزاف الشغل. هادوك لي سي انكرويابل، نحسو الدار معفنه، نحسو اون ني با لاز، اون ني فريمون با تدخلي الكوزينه تصيبي دوك المواعن تصيبي سي المورال تاع واحد يحبط. مي كي تنقي هكذا كي تغسلي لا فيسيل تاعك وكاع سي فريمون تدخلي لها تكوني مليحه، تدخلي لا سال دو بان تشوفي هادوك الحوايج وكامل سي فريمون يهبطنا المورال يهبط. دونك لازم كل يوم واحد يغسل حوايجو، غير يتلمو واحد يغسلهم المواعن، واحد ما يخليهمش يتلمو سينو واحد ما يقدرش يصيب روحو. من بعد يجي هذاك الشغل الساهل، هذاك شغل واعر، شغل ساهل او شغل واعر تاع دايما سي تو تافي نورمال، تاع لي شامبر تاع التسيير تاع لا بوسيير تاع اي انسي دو سويت. ومن بعد واحد une femme, surtout une femme hein, qui اللي تكون عندها مسؤولية، دونك elle doit sortir, elle fait les courses كيما أنا باغ اكزومبل. هنايا كي خدا وزيت وكاع غسلت المواعن تاعي شوي سورتي شوي سورتي جي في مي كورس باش ومن بعد دخلت الكوزينة طيبت ووريت لكم واش لو منو تاعي تاع اليوم. J'espère que vous allez apprécier. Voilà, c'est des routines tous les jours, ça n'en finit pas.
كل يوم هكذا. مي بون، واحد ديما يقول الحمد لله راني بصحتي وراني نوض صباح وراني قدرت نوض، راني قدرت نمشي، راني قدرت نحل عينيا. هذه هي. il faut pas se plaindre. il faut pas se plaindre de la vie quotidienne. فوالا كاين ناس مساكن ما يقدروش ينوضوا، ما يقدروش يخدموا شغلهم، ما يقدروش، نطلبوا لهم ان شاء الله الشفاء. و لا شوز اوسي اللي فرحتنا كاع وفرحة الجزائريين اليوم هي سي لاباريسيون دو بريزيدون تبون. الحمد لله يا ربي كي ربي عفاه و عفاه من المرض هاد الكورونا هادي، وان شاء الله يولي البلاد ويولي en très bonne santé, bien sûr. Vu les problèmes qui sont en train de se poser sur les frontières algériennes et tout ça, حنا ماذا بينا يكون عندنا رئيس تاعنا يجي pour protéger le territoire. C'est très très important. C'est très important. Bon, شفتو داك الناس واش كانوا يحطوا هذيك الهداير دوك الكلايم. انا j'avais fait une vidéo sur ça من بعد je l'ai supprimé parce que الناس تفهم مرات الحاجات غلط. Les gens ils comprennent toujours des mots peut-être à l'envers. Donc j'ai supprimé هذيك la vidéo. Voilà. Et j'ai dit que tous les êtres humains, ils ont le droit de tomber malade. Voilà, voici un être humain comme tout le monde. Et il est tombé malade كيما كاع الناس. حنا نطلبوا ربي ان شاء الله الشفاء لكل واحد كاع اللي راه مريض في هاد الساعه في هاد الوقت هادي، ميم اللي راهي هاد لا فيديو الدور نطلبوا لهم ان شاء الله الشفاء. كل واحد يدعي. وما ناش عارفين واش من الدعوه اللي تكون اللي تتقرب عند ربي سبحانه. كاين شي مرات الناس دعويهم توصل عند ربي. هي كلش شوفوا الدنيا فانية، ما يدوم غير ربي سبحانه. والحاجة كاع اللي نطلبوها هي الصحة، باسكو تو باس اي تو سون فا دون سات في. ما كاش كيما لا سونتي. حنا ان شاء الله يا ربي هاد الفيروس ربي يرفعو علينا. بون ايسي كون جي فيني كملت كاع. Bon, fait des vidéos, ما تنساوش il y a des montages, hein. Il y a des montages, il y a des coupures, il y a des... C'est pas facile du tout, hein, je vous dis. Donc, je suis sortie هذا الوقت et j'ai fait mes courses. Voilà, وخليت داري نقية. من بعد كي جيت دخلت نطيب. انا جي اوغور نخرج ونخلي داري مسخاج. سي اون اوغور. فوالا. البنات حبيت ندير لكم اليوم واحد الوصفه سهله تري فاسيل. هما سي دي بيلون لي شامبينيون. Les champignons, c'est pas évident de les trouver. احنا شيناهم en boîte. انا شيتهم en boîte. Donc, il faut des pilons. لازم une boîte تاع les champignons. سنينة تاع الثوم. La crème fraîche. فلفل الكحل والملح. C'est tout ce qu'on a besoin. Donc, voilà, les pilons تاعي كانوا كنت نقيتهم وشوطهم bien sûr. دركا نحنديرهم في القدرة. La première des choses à faire, c'est mettre de l'huile داخل القدرة. أنا درت زيت قبل داخل القدرة ومن بعد سدفت هادوك لي بيلون هادوك. ou bien c'est des... vous pouvez نتوما ça dépend. تقدروا ديروا دي كويس، تقدروا ديروا مي ما تجيش بالصدر تاع الدجاج، تجيب لي كويس ou bien avec des cuisses de dinde. مي انا البوشي اللي قدامي ما صبتش عنده لا دند. سي بيان دوماج. كنت راح نديرها بلا دند. مي لا بروشين فوا ندير لكم لا روسيت تاع لا دند. راه قريب لو 31 ديسمبر. ان شاء الله ان شاء الله هذا العام يخرج دهنهم لهذا العام هذا. يعني دار فينا رايو، فريمون دار فينا رايو هذا العام. C'est une guerre mondiale, hein, vraiment. C'est vrai, ça nous fait rire, mais c'est une guerre mondiale. Inch'Allah يا ربي هذا العام هذا يخرج ويدخل علينا عام واحد آخر جديد. إن شاء الله بالصحة والهنا. وإن شاء الله هذا العام هذا تاع 2020 ça sera Inch'Allah un très très mauvais souvenir. C'est vrai que c'est un mauvais souvenir.
On a passé des moments les plus difficiles de notre vie, de toute la planète. Donc, la guerre mondiale, c'était en 38-40. En 2020 جاتنا une autre guerre. فوالا دونك راني درت لها شويه ثوم، درت البصل، درت الثوم، واني فوالا درت شحال ملح، تملحوها وديروا في الكحل هذاك واش تسحق كوم ايبيس. اتونسيون il faut pas mélanger. بون انا ما وريت لكمش كيفو ان كوب دو بouillon. فوالا ما حطيتوش، j'ai oublié ou je ne sais pas quoi. دونك ما درتوش. نقدر شويه ملح شويه فلفل كحل وتقطعوا هذاك الثوم هذاك غير بيان فو لو غابي. انا جي با غابي، قطعته هكذاك صغير باسكو سافا يبا فوندر دون لا مارميت. فوالا وزدت من الفوق شويه، درت لها شويه تاع الزيت، ومن بعد الثومه تحبوا ديروها بالسمن تقدروا تزيدوا شويه سمن، وندرتها اون صوص بلونش. ومن بعد الثومه افو دو شوازير اسكو تحبوا ديروها en sauce rouge ou pas. Mais je vous dis هذه تجي en sauce blanche et non pas en sauce rouge. بون هنا البنات كنت نصور وحدي كما قلت لكم، جيتي توت سول وما ما يلزملاش الحميصه. مشيت تروحوا ديروا لها الحميصه وكاع. ومن بعد جي بريباري بور لا كومباني شويه هاد اللوبيا مشطو وهاد البطاطا هادي الصغيره هادي بور لا فيغ سوتي. il faut pour faire sauter la pomme de terre لازم لنا هاد الصغيره هادي نصيبوها sur le marché ce qui est bien. bon من بعد جات après ma fille elle est rentrée عاونتني شويه في التصوير. فوالا من بعد ديروا لها الماء سخون. اتونسيون لازم ديما كي تمرقوا ولا كي تزيدوا شويه ماء في القدور تاعكم لازم ديروا لهم الماء سخون. فوالا من بعد كي طاب شويه تجمر هذوك لي بينون تجمروا كاع، درت فوق منها هذوك لي شامبينيون. من بعد سي à vous de voir c'est le nombre de familles ça dépend شحال تكونوا نتوما اسكو plusieurs je ne sais pas شحال لازم تكونوا. دونك ديروا 2 بواط ولا 3 بواط ولا راهم كاينين، راه كاين لي شامبينيون دوك المرقدين ils font 1000 دينار لو كيلو. بون انا ماشيت هادوك باسكو هادوك شويه سي صعب هاد القدره راهي تدور هاي مرات راسها لتحت ومرات راسها سي لا كاميرا. فوالا ومن بعد بون تقلبيهم هكداك لي بينون تاعك غير بالعقل. ما يلزمش يفو با كي سوا اكرازي، ما يكونش مكرازيين هكذا، وتخليهم يتجمروا باسكو اتونسيون يطيبوا بالخف. ميم واسمو هذاك لي شامبينيون ديجا راهم طايبين، تخليهمش بزاف يطيبوا. وزدت لهم ان بويون. فوالا ان بويون دو بولي بيان سور. ومن بعد قطعت فوق منهم شويه تاع المعدنوس. جو vous dis pas هاد لا روسيت elle est très très bonne. انا نحبها، انا نديرها بزاف لي زوكازيون كيكونوا عندي دي زوكازيون ولا ضياف ولا نديرها. ومن بعد ديري فوق منها لا كريم فريش. من بعد لا كريم فريش سي سولون لي غو، vous êtes pas obligé باش ديروا لا كريم فريش، كاين يحبوا يديروها كاين ما يحبوش يديروها. ومن بعد حضرت ان جو دورانج. هذا لو جو دورانج هذايا درت اون اورانج قطعتها مي ما نحيتش القشور تاعها، ودرت حبه قارص ودرت حبه مندرين بيان سور جو لي كوبي جو لي بلوشي. ويسم كاس تاع السكر وكاس تاع الماء. فوالا درتهم كامل داخل لو ميكسور و باش بون هادي وقت لي جو راهي كاينه التشينا البنات او كاين القارص بيان لا ماندارين اوسي. سي اون اوكازيون باش نديرو دي جو ناتوريل بلا ما فيهم هذاك لي دولكورون ولا فيهم هذوك لي برودوي شيميك. فوالا ديروه في الدار الاخر تاعكم، من بعد تصفيوه هذايا كي توسع كي il a été bien mixé. دونك تقدروا تصفيوها. واحد اللي ما يحبش هذيك لا بولب وكاع تصفيوها. باغ كونطخ انا جو كاش با نحب نشربو بلا ما نصفيه. هي كاع لي فيتامين ما تنساوش البنات، لي فيتامين كاع نصيبوهم في لا بولب ماشي في لي جو.
فوالا راه طابت، راه وجد الفطور تاعي. هاهم لي بيلو هادو لي شامبينيون اي لا كريم فريش. من بعد افو دو شوازير، سوا ديروها حمراء سوا تخليوها هكذا. مي كي تكون لا كريم فريش في الماكله دون اون روسيت ما يلزمش نديروها حمراء. ومن بعد درت هنا دي بيتغاف، بيتغاف اون سالاد. وهنا هادو هما لي زاريكو فيغ تاعي و لي بوم دو تير سوتي. ودرت اون سالاد تاع لي كاروت رابي وشويه تاع لي غادي. جي تروفي دي غادي، جيتي كونطونط كي صبتهم، وشويه تاع الخيار معها. اي فاسي لو جو، هذا هو لو جو اللي خدمته. و بيان سور اللي يحب ياكل اللي يحب الى كومبان بالحار. هذه هي الوصفه تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تجربوها وان شاء الله تنجحوا فيها باسكو j'adore, elle est très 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 bonne. J'adore les recettes faites avec des champignons. C'est vraiment, ça donne un goût, mais c'est pas évident. C'est très très très, c'est un peu délicat. Bon, البنات حبيت نوريلكم هذا لو موبل هذا اللي راني شريتو صافي 2 جور. انا عندي شويه بروبليم في الكوزينه، عندي لي بلاكار مي مالوروزمون ما عنديش لي زيتاجير، ما عنديش لي زيتاجير في الكوزينه تاعي. دونك كيما لي زاسيات و لي فير وهادو كامل نروح نديرهم في عندي بيبليوتيك في الصالون. مي نهار الجمعه تكسرت لي السجاجه تاع لا بيبليوتيك باسكو سيتي ان بتي بو شارجي. الوغ وحده صاحبتي كوم سا قالت لي علاش ما تروحيش فوالا يتباعوا هكذا سوسي سولا دي موبل هادو اون بلاستيك pour la cuisine pour la chambre كاع. بون انا رحت شفتهم كاينين تاع هذوك تاع السجاج فيهم نو سي با فيهم دو بلاستيك اون. دونك سا يبان كاع واش راكم كاع واش كاين داخل هاد لو موبل هذا اون بلاستيك. دونك جي اوبتي لهذا، جي شوازي هذايا اللي فيه البيبان ما فيش كامل السجاج. Et voilà, j'ai rangé tout, mais j'ai rangé mon garde-manger, le ravitaillement تاعي. Donc franchement, ça m'a vraiment plu. Hein. Il y a eu un rangement génial, vraiment génial. Parce que عندي واحد آخر meuble bas, mais ما يرفدليش. Voilà. Voilà, j'ai rangé, mais j'ai rangé هكداك vite fait, parce que كان ما عنديش عندي يومين برك من اللي جبتو. Voilà, ça peut être aussi une armoire. تقدروا ديروها une armoire pour les enfants, pour une chambre d'enfants. Donc انا لميت فيها كامل لي زاسيات وراه نص كاع راهو في لا بيبليوتيك. دونك كيما راني قلت لكم ما درتش كاع لا فيسيل تاعي هنايا باسكو سيتي je me suis pas bien occupée de ça. Voilà. هادوك اللي ما عندهمش لا بلاص في الدار واللي ما عندهمش لي بلاكار ça c'est vraiment sympa. Bon كاينين لي بري راهم يديروا 500 راهم يديروا 600 000 ça dépend la dimension, ça dépend le meuble اللي راح تشريه. et en plus c'est du plastique. voilà تقدري تبدلي له بلاصه، تقدري وليو تروح هذاك اللوح quelquefois اللوح c'est pas facile, hein, c'est pas facile. Ouais, c'est bien d'avoir des meubles en bois, mais quelquefois ça... Bon, le bois, les filles, ça commence à se démoder. Mais c'est pas comme dans le temps, ils كانوا يديروا بزاف le bois. Donc, عندها هاد لو هدايا اللي عجبني aussi، درت فيه لي بلانت تاعي، درت فيه ما راديو. Donc, لملي vraiment pas mal de choses. لملي هاد لو meuble. Même fait des tiroirs من تحت. Bon, là, j'ai pensé que la prochaine fois qu'il y a les étagères au gars, je peux le transformer en armoire. Une petite armoire pour ma fille. Il y a une grande armoire à 6 portes. Mais c'est quelquefois, à la belle comme, c'est toujours pas assez. Hein. Voilà البنات، هذه أنا فيديو تاع اليوم. نقول لكم بقى على خير. هاد الجدد اللي دخلوا n'oubliez pas de vous abonner ou les anciens نقول لكم